хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. جولي خان بيخبر أيقول قصة وهمية عن موت زليخة وآيدن بيك، وبيطلب منها إنه يلغي العرس. الشرطة بتفشل إنها تمسك أكيم خلال عملية السرقة تبع الأتراك. فيودور بيلاقي ماريسا فاقدة واعية ومريضة وبيروح على المدينة ليجيب الدكتور. ليدي اعترفت ليورمالاي بالحب اللي حاسة فيه، وهو عرض عليها الزواج أخيراً. زليخة أخذت ألتان المصاب على الدكتور لحتى يداويه. غلاديش اكتشف انه جزء من المبلغ المسروق مع الانكشاري وفكر وهرب فيه. الدكتور شوتاف بيلاقي شنطية المصاري. ومين ممكن يكون في حوالي أنا غير الرجال الخطايرة والبشعين والشباب الوقحين كمان؟ إيه كمان أنا ماني أمير، أنا مجرد عسكري. عندك شهامة أكثر من 100 أمير. أنت رجال حقيقي وقوي كتير. ليديا لو سمحتي أنا بخجل. ماشي. فيك تقلي إمتى رح نتزوج؟ بالأول بدي روح لعند أمك وأطلبك منها، بعدين منكمل باقي الأمور. طبعا إذا أمك موافقة. بلكي ما بدها ياني سهر للعيلة. هي أكيد رح توافق، بس أنت رحت على المطحنة لتشوف آنا؟ بدكن ترجعوا لبعضكن؟ مين اللي خبرك هالشي؟ الضيعة كلها عم تحكي بالسيرة. لا تخافي أبدا، آنا مانا مرتي. هي أنقذت حياتي، وأنا من واجبي وقف معها بهالمحنة، لهيك كنت بدي رجعها. ومين سبب هالمحنة؟ مانو مهم بنوب. صحيح، خبريني هلا ليش الأتراك عم يجوا لعندكن على الفندق كتير؟ شو قبل ميد؟ مين هاد؟ قبل ميد. قبل ميد؟ ايه قبل ميد عم يساعدنا أنا وأمي بالشغل، يعني بيجيب لنا أغراض دائما مشان نطبخ للزباين، وهي كل القصة، ما في شي تاني. يعني عم يستغلكن مشان الأكل. هلا فهمت. يورمالاي عم تغار علي؟ لا ليش حتى غار؟ شو بك هذا الزلمة كبير؟ لا مو كبير كتير على فكرة، وهو معه مصاري. يلي مثله بيتزوج وحدة صبية. بس أنا ما بدي. وهلأ بالإذن منك مدام داريا، روح اسبقني على العرباية. روح. شكراً على كل شيء. بتمنى تعيدوها، نحن انبسطنا فيكن كتير. كوني مطمنة، كل ما أجينا على هالبلد رح نمر لعندك شيء أكيد يمكن تغيري رأيك وتقرري إنك تتزوجيني بالأخير. قديشك ظريف. يلا بالإذن منك. سيد أليكسيفيتش. شو؟ بهالسرعة هي غيرتي رأيك؟ لا بدي أقول لك مشان الرسالة أنت ما عطيتها للست أولغا.
أعطيني إياها، أنا بوصل لها إياها إذا بتحب. هيك رأيك؟ إيه، بلكي الرسالة مستعجلة. أنا رايحة لعندها اليوم. طيب مو مشكلة، قنعتيني. وهي الرسالة. توصلوا بالسلامة. يلا يلا حبيبي، يلا امشي امشي. بصب لحالي، شكرا. زليخة، حاسة حالك تعبانة؟ لا، بس أنا حاسة وكأنك مزعوجة. مو قصة مزعوجة، بس هيك ماني مطمنة، ما بعرف شو السبب. بعرف إنه عم تفكري بجولي خان، وخايفة إنه فاسيلي ما يلحق يعطي الرسالة لآيغول. بصراحة معك حق. الأخبار السيئة عم تجي ورا بعضها بهي الفترة، لهيك حاسة بشوية كركبة. فهمانتك تمام. طيب شو رأيك تكتبي رسالة بإيدك لآيغول؟ لك أنا بكتب لها، ما عندي مشكلة، بس كيف بدي أبعتها؟ ما عندي ثقة بالبريد. ممكن تبعتيها مع شخص بتوثقي فيه رايح على تركيا، وأنا بطلب من مصطفى يساعدني بدون ما يعرف محتوى الرسالة، لأنه بالنهاية بريد السفراء ممنوع يتفتش. لهالدرجة صرتي قريبة من مصطفى؟ مزبوط. ليش؟ ما كنت متخيلة أبداً إنكم قريبين من بعض لهالدرجة. لك شو عم تحكي؟ مو هيك الفكرة. كل القصة إني أنا عم ذاكره بوحدة كان بيحبها من زمان لأني بشبهها، وهو عم يهتم فيي لهالسبب، وما في أكتر من هيك. وماني شايفة غلط إني أطلب منه. هو متمني إنه يقدم لي خدمة، ولا شو رأيك؟ معك حق. بعدين لازم ملي وقتي وقلتيه مع ناس جديدة، أحسن ما ضل ناطرة فيودور. شو قررتي؟ رح تكتبي الرسالة أو لا؟ إيه طبعاً أكيد رح أكتبها، بس ما عندي ثقة إنه مصطفى ما يفتحها. لكن شو نعمل؟ في شخص ببالي كتير وفي ومخلص، بس هو هلأ مصاب، يعني بده وقت. لوين رايحة؟ عندي مشوار ضروري. شكراً إنك ألهمتيني. لك أزعر أنت. ليبوشا، استني. شو بدك؟ انتي ليش كنتي عند ماريسا؟ آخ، البنت مريضة، رحت عملت لها خلطة أعشاب مشان ترتاح. ليش خير؟ ما حدا بيعرف، عم تهلوس وعم تحكي حكي غريب، وحرارتها مرتفعة، وعم تشوف كلاب سودا، وعم تكوبس بشغلات كتير غريبة ومو مفهومة أبداً. بتعرفي ليبوشا، الظاهر ماريسا انصابت بالعين. على شو بدها تنصاب؟ لك أنا ما بحبها، إيه، بس بصراحة زعلانة عليها لأنها كتير تعبانة مسكينة. بتعرفي فيودور لهلأ ما رجع من المدينة، راح ليجيب الدكتور. طب ليك شو رأيك بالقصة؟ ممكن هالشغلة تموتها؟ لك شو هالحكي هاد؟ خراسي عن جد إنك بومة. روحي من وشي. اوف يا شو عصبية. انتبهي على كلامك بالأول، فعلا إنك بومة. نيلعي، شو حكيت يعني؟ شو حكيتي؟ عم تفاولي على البنت. مو الحق تضربي عليك، بهالشكل. الحق علي بيوقف معك وبيحكي. نيلعي من وشي. أنا بورجيك. يلا يعني نيلعي، إذا إذا شوفني تورجيني وشك مرة تانية بيدلك. ناقصني مجانين. في
فيودور، أولغا، أنا بدي مساعدتك. ماريسا تعبانة. وين في دكتور اللي جيبه معي؟ اهدى ولا تتوتر، امشي معي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هدول عملة تركية. يا ترى هدول قديش بيطلعوا عنا؟ بس مبين إنه هذا مبلغ كبير كتير. لازم أسأل زليخة على فرق العملة بيننا وبينهم. لا لازم اسكت، ما لازم احكي لها شيء بلا ما تنكشف القصة وانفضح. من وين جايب هالمصاري يا ترى؟ لحظة جاية. مين على الباب؟ حضرة الدكتور افتح لي الباب، هذا أنا إيفان. مشغول كتير وعندي عملية، شو بدك مني؟ افتح. اللي شو بدك؟ بدي من هداك الكريم اللي أعطيتني إياه، ساعدني كتير. يا ترى لسه في عندك منه؟ ايه عندي، استناني هون، استناني. خود. يسلم ايديك. قديش بدك؟ بعدين يا ايفان، بعدين نتحاسب، مو مشكلة. ما بقدر اخذه بدون لك ما مو أدفع سامعني، حقه. خلص عم اقول لك عندي عملية مهمة، خلص روح. مين؟ هي أنا دكتور. قلي شو؟ طمني، هو تحسن؟ اتفضلي. شو الوضع؟ للأسف ما بقدر طمنك هلأ أبداً. وضعه خطير وعملت كل شيء بقدر أعمله. بدنا نستنى إنه جسمه يتقبل العلاج وما ينتشر الفيروس بجسمه ويتعب أكثر. مو خبر. قلتان المسكين. أنا بقدر ضل عنده بساعده إذا في شي؟ شو؟ إيه أكيد فيكي. ما فيكي تساعديه، بس ما بيضر إذا ضليتي. ناديت لي بابا؟ ايه ايقول، تفضلي عيدي. كان بدي احكي معك بخصوص العرس، في كم شغلة لازم انا وياكي نتناقش فيهن شوي. أنا بدي أقول لك شغلة مهمة كتير. قولي. العرس لازم يتأجل. شو؟ لوقت قصير بس ليش؟ لأنه قولي خان لسه مو مستعد للزواج. كيف مو مستعد؟ ما هو اجى لعندك وعرض عليك الزواج. غير رأيه. بصراحة هو عم ينفذ طلبات أبوه، مو رضيان على السيرة أبداً. من وين بتعرفي هالشي؟ هو بذاته حكى معك هذا الحكي؟ هو ما حكى بشكل مباشر، بس لمح لي بالموضوع. بس مع هيك بدي أعرف ليش حكى هيك وكيف. بابا لا تعذبني بأسئلتك، هالموضوع بدي أجله، لو سمحت وافق. ماشي، مثل ما بدك. شكراً بابا. مع السلامة، شرفتوا. سلم إيديك. آسف. أنت الدكتور؟ ايه تفضلوا، شو صاير معكم؟ أختي تعبانة وبحاجة مساعدة. دكتور اهدى، ماريسا رح تكون منيحة، الدكتور رح يساعدها. ماريسا؟ هي نفس الصبية يلي سرقت أدوية من عندي. شو هي الأدوية؟ بصراحة هي رؤية ست أولغا، بلا ما نحكي بهالموضوع هلأ، مو وقته. برأيي خلونا نتحرك بسرعة. دقيقة لجهز حالي. شكراً إلك. شو الأدوية اللي عم يحكي عنها؟ مجموعة أدوية فيها تعمل منهم سم قاتل. شو؟ فيودور لا تتوتر، رؤوا هدي شوي، هي ما تسممت وما بدها تسمم حدا.
خلينا نشوف الدكتور شو بده يقلنا بالأول. زليخة أنا لازم أطلع، بدي أشوف مريضة. أنت خليكي هون بغيابي، ما بطول. ايه طيب ماشي. أنا يلي فهمته إنه ماريسا مريضة؟ إيه فيكي تغيري له على الجرح ولا ما بتعرفي؟ طبعا بغير له إذا علمتني. معناتها اسمعيني وركزي معي. شوفي هون الشاش. بالأول بتنقعيهم بهذا المحلول 5 دقايق وبتحطي الشاش الجديد على الجرح بعد ما تشيلي القديم. مفهوم؟ حفظتيهم؟ ايه بعدين بتثبتي الشاش بالمشد. ايه فهمت عليك. منيح، هذا الشيء بتعمليه بعد ما تعقمي ايديكي منيح، المعقم على الطاولة. ماشي ولا يهمك. حروح شوف المريضة. دكتور طيب وبلكي اجى حدا بغيابك، بفتح الباب ولا لا؟ ما في داعي تتوتري، باب الصيدلية أنا رح سكره. طبعا الباب بيفتح من جوا بسهولة، فيكي تفتحيه بس تقرري تطلعي. وانتبهي سكري الباب وراكي كتير منيح. لا ما رح اروح واترك قلتان لحاله. هالحكي ممتاز، بس في طلب بدي أطلبه قبل ما أمشي. تفضل. لا تقربي على شي من الأدوية الموجودة. ماريسا أخذت من عندي علب أدوية مميتة وخطيرة، فهماني علي؟ لا ولا يهمك دكتور، ما رح اقرب على شي بنوم. بشوفك. مع السلامة. ماريسا ماما ماما ماما، عرض علي الزواج وأخيراً نحن رح نتزوج. أنت ما بتصدقي شو فرحانة. لحظة شوي. ليكي لازم نحضر حالنا ونعزم كل الناس اللي بنعرفها. يا ويلي بدي ألبس فستان أبيض. ليديا حبيبتي روقي، انت لساتك ما صرتي عروس. شو؟ هو طلب إيدي ماما. لحظة ليديا، لازم بالأول يجي يطلب إيدك حسب الأصول. مو وقت هالحكي ماما، لو سمحتي ما في داعي لكل هالرسميات والقصص التافهة بيناتنا، مو وقتها. هلأ هي رسميات؟ معناها روحي لعنده بلا عرس. هي الأصول يلي عندهم إياها بالضيعة، بيت عادي وهي بتروح لعنده بقواعيها وهيك بيتزوجوا خلص. ماما خلص بكفي محاضرات. ليديا عيب استحي. هلأ أنا هيك ربيتك؟ ماما خلينا نروح لعند الخياطة زيارة. قومي. بتعرفي الفستان اللي رح فصله؟ من فوق بدي يكون في كمام نافشة والباقي ضيق على قد الجسم. لو تعرفي قديش مبسوطة وفرحانة. لحظة ليديا استني. لك شو صار لك؟ نحن المفروض أول شي نعرف مين رح نعزم من معارفكن أنتي وأبي، وبعدين منفكر شو بدنا نضيفه. يا ليديا أنا عم أقول إنه نحن ما لازم نعزم حدا أبداً، خصوصاً قرايبينا. وشو السبب؟ أصلاً هذا العرس بصير مرة واحدة بهي الحياة. أنتي بتعرفي إنه ما عنا قرايب غير من جهة أبوكي. وشو يعني؟ شو يعني؟ هن رح يبلشوا يسألونا وين أبوكي وليش مانو معنا بالعرس، وأنا رح اضطر اشرح لهم وين أبوكي وشو صار، وهذا الموضوع محرج وما في داعي حدا. فهمت عليكي، أنتِ محروجة لأني رح أتزوج عسكري. حبيبتي ليديا شو هالسخافة اللي عم تحكي فيها؟ على فكرة بتعرفي شو أمي وأبي كمان مانو من الطبقة المخملية، ما في داعي تخجلي بخطيبي. وشو يعني؟ بس بالنهاية صار تاجر. هلأ أبوكي رجل أعمال محترم وعنده أهم فندق بالبلد، مو مثل العسكري ما بيعرف يعمل شي إلا يلوح بالسيف. هلأ هيك صار الحكي ما؟ عن جد شكراً لإلك ماما حبيبتي. صح خطيبي عسكري بس هو محترم وقائد، وكل العالم عم تطلب رضاه لحتى يفوتوا بضاعتهم من حدود البلد. أصلاً ماني بحاجة عرس، رح روح لعنده ونسكن بالكوخ وما بدي منك شي. استني ليديا، شو كوخ وما كوخ؟ رح ساوي لك كل شي ورح فصل لك فستان، رح خلي كل الناس تحكي بعرسك، بس بدي اياكي تهدي وتروقي شوي. ليديا لو سمحتي اهدي. رح يطلبني اليوم أو بكرة منك. أنا بحبك كتير. لك ليش هيك؟ أنا وين موسخه هيك وين؟
مرحبا يورملاي. مرحبا. أهلين. رح نروح معك. لوين؟ لعند البحيرة. فيودر مو هون، أنت المسؤول هلأ. أها. يلا رح جهز حالي. كتير حلو هالجاكيت. ايدك هيك، هلا بتوسخه. شو اشتريته للعرس ما شو هيك؟ دخلك انت؟ لوين بدكم تروحوا؟ عم نقول نروح على طريق البحيرة، بتعرف عم يمروا المهربين من هنيك. قدروا يفلتوا من بين ايدينا المرة الماضية. انتو شو مفكرين انه دائما رح يمروا من هنيك؟ يعني منحاول. المهم الطريق إلنا، عساكرنا ناطرين. ايه إلنا. ما في عنا حل تاني. طيب ماشي مثل ما بدكم، منجرب حظنا. حاجتهم فلتانين، بلكي هالمرة بنمسكن، بس بتمنى ما يبعدوا كتير مثل كل مرة. صحيح. يلا نمشي. تفضلوا. بتعرفي إنه نحن لازم نعزم الست أولغا على عرسك؟ هي كتير محترمة. فيكي تعزميها. ذكرتيني أنا لازم أعطيها الرسالة تبعها. رسالة شو؟ قومي جيبيها من الدرج. كولي شوف اليوم عطاني إياها مشان وصلها لأولغا. قال بعثت لها إياها رفيقتها المقربة من سيبيريا، وكان لازم يسلمها إياها باليد بس ما لقاها بالبيت، وأنا قلت له إنه أنا رفيقتها وفيني آخذ لها إياها. وثق فيني وعطاني الرسالة لأني مثل ما أنا فهمت فيها معلومات كتير مهمة. يا ترى شو في جواتها؟ لا تكون معلومات خطيرة. إيه كل شي وارد. ومشان هيك كان بده يعطيها إياها بذات نفسه. خدي لكن. إيه هيك بظن. قلت لك الرسالة من سيبيريا. وهذا الغريب. بس بتعرفي شو الغريب أكتر من هيك؟ يلي عرفته إنه أولغا على علاقة مو منيحة مع شاب عسكري متزوج. ليديا أنت مخربطة أكيد. أولغا سيفلفينا كانت متزوجة وزوجها توفى من فترة. هذا الحكي اللي منعرفه. هلأ كل شي تغير وصارت بتحب واحد من العساكر ومتزوج. هذا الحكي مستحيل ليديا. أولغا سيفلفينا مرة محترمة وأكابرية. بعدين هذا الحكي مو حلو. ما بصير بنت مرباية مثلك إنه تقوله مو حلوة منك بنوب يا حبيبتي. ما في دخان بلا نار. حقها تتزوج بس واحد عزابي. ما انتبهت. عن جد هو متزوج؟ وهن مقررين يسافروا سوا لمكان بعيد كتير. سيبيريا؟ ليش لا، هذا بلدها الأصلي. وبتكون لرفيقتها مشان يزبطوا لن الوضع هنيك ويساعدوهم بهالشغلة. عن جد فاجأتيني. العساكر مو طبيعيين على فكرة. بتعرفي بنتي أنا خايفة كتير، خايفة يورملاي يطلع مثلهم لهدول. لا مو معقول، يورملاي وفي. منعيش ومنشوف. يا ترى شو فيها؟ ما عم بقدر ميز شو في جواتها. فرجيني. مو مبين شي بالمرة. خلص مو حلوة نتدخل بخصوصياتها. ما بدنا نكون فضوليين يا بنتي، مو حلوة بحقنا. تعرفي شو؟ ما بصير نتدخل. ناس غيرنا كانوا من زمان فتحوا الرسالة وشافوا شو فيها، بس نحن محترمات وما بنعملها. رح نوصل لها إياها. مزبوط هالحكي، تربايتنا ما بتسمح لنا نفتحها. ايه ليديا ما بتسمح لنا. على اليسار، على اليسار، على اليسار. وصلنا. ايه وقف عندك. استنانا. تعال من هون بسرعة. أهلا وسهلا. ليكا. أكسانا ما تحركت من الفرشة أبدا؟ قامت مرة واحدة وقعدت ورا الطاولة، بس حاسستها كأنها فاقدة ذاكرتها. حرارتها مرتفعة وعيونها حمر كتير. الدكتور هاد شاطر وأكيد رح يساعدها. إذا ما ساعدها ما تخاف، رح أخذها لعند المحترم، هو بيقدر يساعدها. شو؟ كيف الوضع دكتور؟ الحالة سيئة، والهلوسة هي بسبب حرارتها. جسمها عم يغلي غلي مثل النار، نفسها والنبض كتير سريع، وللأسف بقبع عينها واسع. أنا فيي خفف الأعراض شوي وأعطيها مهدئات، والباقي بإيد الرب لأنه مع الأسف ما له علاج.
والمفروض انكم تدعوا له. يعني هي رح تطيب؟ لازم. المهدئات رح يساعدوها شوي، بس ما بضمن لك انه رح ترجع لصحتها وعافيتها فورا، لانه ما في دواء. ممكن تجيبي لي كاسة مي؟ دكتور قل لي لو سمحت، هذا المرض معدي شيء؟ لأنه أنا ومرتي ناطرين ولد هلأ. لا مو معدي. بتحطي من هذا الدواء كل 10 نقط سوا، بس لا تكتري. يلا بالإذن منكم. فيودور، أنت راجع على البيت؟ بدي أوصل الدكتور على المدينة. مزبوط. بشوفك لكن. ست زليخة؟ وأخيراً فقت يا ألتان. يعني أنتِ عرفتني، معناها أنت منيح ورح تتحسن بسرعة. كيف؟ اهدى ما لازم تقوم هلأ. وين نحن؟ أنت كنت متصاوب وجبتك لعند الدكتور، وهلأ خلانا نضل هون لتصحصح. كيف؟ أنتِ شو عم تعملي هون وكيف لقيتيني؟ هي قصة طويلة، بعدين بحكي لك إياها. هلأ ارتاح. بس فيني أقول لك شغلة، إنه سيدك جولي خان كان ناوي يخلصها علي. كان بده يقتلك؟ بس كيف هيك أنتِ مرته؟ معقول بده يتخلص منك؟ زوجي هو اللي قوس علي. نفدت بأعجوبة، وهلأ هو مفكرني ميتة ومالي أي وجود. بطل يحبني من زمان. أنت إذا شفته لا تخبره إنك شفتني وإني لساتني عايشة. تتوقعي إنه ممكن أحكي له شي عنك؟ أنت الانكشاري الوفي. مو صح الحكي. وعد الانكشاري من زمان أنا نقضته. هلأ جولي خان عم يدور علي كأني مجرم هربان، واطمني كمان حاول يقتلني. نحن مثل بعض. هو عم بدور علي كمان، مع انه بيعرف اني صرت ميتة، بس عم بيحاول. انا ما بدي اياك تزعل. اذا مرته بده يخلص منه. يا خانم أنا بحميكي. لا تنادي لي خانم بعد اليوم. نحن هلأ رفقات، يعني لازم نوقف مع بعض بهالمحنة. بشو بتحبي ناديلك؟ بس زليخة. أنا هلأ ساكنة هون قريب، وغالباً رح تبقى عندي بهي الفترة. بس أنا يا خانم ما بدي أحرجك معي كتير. زليخة، أنت فيك تمشي؟ لا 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 لا، خليك تسطح، جرحك عم ينزف لهلا. لا تخافي علي، الجرح بيضله جرح. نحن لازم نمشي من هون بأسرع وقت. الخطر بكل مكان. وين تيابي؟ هونيك، استنى رح أجيبهم.
ماريسا، لوين بدك تروحي؟ شو صاير لك؟ ما فيني شي، صرت أحسن. خدي اشربي، هذا الدواء الدكتور وصف لك اياه. ماريسا، شو رأيك تنامي وترتاحي؟ النوم بيشفي أي مرض يا عمري. أكسانا صار لي زمان نايمة، راسي عم يوجعني، والكلاب السوداء عم بيضلوا قدام عيوني. حبيبتي انتي، بكرة رح أخدك لعند المحترم أرتيمي، تتذكريه مو هيك؟ أكيد رح يقدر يحل هالمشكلة ويساعدك. يا محترم، أنا علي ذنب كبير كبير كتير. أنا تهجمت على شخص بيشتغل عندي وكسرت له ظهره، بس ما كان قصدي. وقف وقف. ليش عملت هيك؟ أنت سببت له إعاقة لآخر يوم بعمره. أعطيني إيدك يا روحي. ابني، على مهلك، ذنبك بده كتير ينغفر. حاول تطلب المغفرة وأعمال خير، لا تسمح للشيطان يكون أقوى منك. ماني طالب منك تنحني قدامي، روح على البيت وارتاح شوي، لازم تكون أقوى من هيك. مرحبا يا محترم. شو صاير مع الحلوة؟ مرضانة؟ يا محترم مو قصة مرض، لأنه الدكتور ما قدر يساعدها. الدكتور قال يلي عم يصير معها مو مفهوم، لهيك اجينا لعندك. صار لي 3 أيام يا محترم، راسي عم بيوجعني وعم شوف كلاب سودا بمنامي، عم بيلحقوني ويعضوني وعم اتعذب كتير. بترجاك ساعدنا يا محترم، ما ضل عنا أمل غيرك. الكلب اللي عم يلحقك بده يعضك، هو أسود مثل الفحم وعيونه كبار وشريرة. من وين اجى هالكلب؟ في عليكي سحر يا بنتي. مسحورة؟ ايه تماما، الوضع سيء وهذا السحر قوي. 2 نسوان هن اللي يعملوا لك اياه. 2 نسوان؟ مين بيكونوا طيب؟ ما بعرف شو بدي اقول لك، بس تركوا لي غرض ببيتك. غرض شو هاد؟ كيف بدي اعرف وين؟ آسف بنتي، ما فيني اقول لك، أنا ما فيني أعرف كل شي بالتفصيل، بس روحي ودوري على غرض ما له زمان ببيتك. يعني وين بالعادة بيتركوا؟ يا تحت عتبة الباب أو بشي مكان ما مبين. كتير ممكن. روحوا على البيت هلا، دوروا بالبيت منيح ولاقوا للسحر، وبوشكن على الكنيسة بتصلوا بتتبرعوا للناس الفقيرة وبتطيبي فورا. شكرا يا محترم، الرب يحميك. شكرا. الرب يكون معكم. ماما، شو رأيك أنا آخذ الرسالة بس يكون في وقت؟ بنتي إمتى رح يكون عنا فضا؟ تفضل. ناديتي لي ست داريا؟ ايه نيل، تعال. أنا بدي إياك تروح مشوار وتاخذ هاي، وصل لي هالرسالة العنوان رح أعطيك إياه. ليش لا؟ تكرم عيونك، بس قولي لي لوين. بس تذكر منيح، ضروري تسلم هي الرسالة باليد. ايه بتأمري، بس شو هو العنوان وإمتى بروح؟ ايه لحظة. شوف، كاتبت لك هون الاسم والعنوان، لازم تروح عليه بأسرع وقت. تفضل. الشغلات اللي طلبتيهم مني أنا عملتهم. لك ماما روقي، انت سألتي لنيل إذا كان بيعرف يقرأ قبل ما تعطيه هي الورقة؟ مزبوط. ما فكرت أبداً بهي القصة. نيل، أنت بتعرف تقرأ العنوان ولا لا؟ يعني فيك تقولي أنا بفك الخط، بس يعني بالقراءة والكتابة مو شو كتير. رأيك؟ لا، هيك ما بيمشي الحال. أعطيني إياها، قالوا لنا إنه لازم نسلمها باليد. ونيل هيك رح يعمل يا بنتي. لا لحظة، هي الرسالة أمانة أمي شبك. شو رأيك نستنى شوي ماما؟ ضبي الرسالة بشي مكان منيح وبكرة بنطلع لعند الست أولغا.
وبالمرة منمر على السوق ومنشوف كندرة حلوة للفستان. ايه يعني انتي بتعرفي لازم يكونوا فستاني وكندرتي حلوين كتير ماما. طيب مثل ما بدك. خلص هاتي هالرسالة. ماشي. هلأ بضبها بشي مكان. هون منيح. معناتها أنا ماني رايح لمحل اليوم. مزبوط. خلص ما في داعي، فيك تروح وترتاح. شكراً كتير على كل شي عم بتساويه معنا نيل. ولا يهمك، رح روح ارتاح. خود راحتك. الأمور هيك أحسن مشان ما تصير مشاكل. بجوز هيك أحسن، ما بدنا وجع راس. اوه بتعرف من زمان ما طلعت لمكان بعيد هيك. لا تواخذني، تعبتك معي كتير واخذتك معي بسرعة بلا انزل. لا ولا يهمك، عطول بتصير، لا تاكل هم. المهم اختك ترتاح وتتحسن. هي جسمها قوي ومناعتها ممتازة، ويمكن خلال يومين تقوم بالسلامة وتتحسن صحتها، وبتمنى تمرق هالقصة على خير. أنا كتير متفائل. طيب ما بين معك أي شيء بخصوص المرض اللي صايبه؟ ما في شيء خطير، لا تقلق. فيك تقول انهيار عصبي، أو يمكن تكون متسممة، ويمكن جرثومة. ما بقدر أحدد لك نوع المرض بالضبط. أنت قلت إنه هي سرقت أدوية، معقول أخذ شيء منهم؟ يعني متسممة بسببه؟ بصراحة ما بتوقع، لأنه أخت حضرتك بتحب حالها وبتحب الحياة، ومستحيل بيوم تفكر تنتحر لو شو ما صار معها. بعدين بصراحة لو أخذت من هدول الأدوية كانت ماتت دغري. الموضوع مو موضوع تسمم، بدي إياك تطمن، وأنا برأيي ترتاح لأنك أكيد تعبت كتير. مزبوط، معك حق. قل لي قديش بتأمرني دكتور؟ لا لا لا، ما بيصير، ما باخد شيء. كيف يعني؟ أنت رحت معي؟ لا لا، أنا تقريبا ما ساعدت بشي بنوب، ولهيك ما بقدر أخذ منك مصاري. هي تعتبر إهانة لقيمتي كدكتور. ماشي، شكرا إلك. مع السلامة. شكرا مرة تانية. لك وينهم هدول؟ وين اختفى هو وياها؟ لا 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 لا، المصاري. منيح اللي راحوا ما انتبهوا على المصاري. حتضلك واقف عندك؟ تفضل. كيف ماريسا؟ مو منيحة للأسف. الدكتور ما قدر يعرف شو نوع المرض، ووصف لها أدوية عادية، قال ممكن تساعدها. لكن خدوها على الكنيسة، بركي المحترم بيقرا لشي، وأنا كمان رح أروح أصلي لها. أولغا، سامحيني أنا كنت غبي. عاشو، إذا لأنك عيطت علي فأنا مو زعلانة بنوب، أنا مسامحتك. فهميني، ما بتحمل شوف حدا يقرب عليكي. اسمعني روق، ما في شي بالعالم بيخليك تقلق. أنا بحبك إلك، صدقني، ما في غيرك أبداً. في دور أنا في حوالي كتير رجال، بس بحبك أنت من بيناتهم. سمعت؟ أنا بحبك.
امشوا نسألها. ايه امشي. وقف وقف هون، خليني ساعدك. لا انت سكري البوابة، أنا بنزل لحالي. طمنونا رحتوا؟ شو قالكن المحترم؟ ما رح تصدقوا، مساويين له سحر. مو معقول يا ويلي. وشو ساوى؟ هو حط ايده فوق راسه وقرا شوي وشاف كل شي بعيونه، وانه كان في 2 نسوان بالبيت وحطوا شي ببيته وطلب منا ندور عليه ونلاقي، وانا خايفه. 2 نسوان؟ اسمعوا، ما في حدا من نسوان الضيعه ممكن يشتغل بالسحر. إذا مو من الضيعة لكن من وين إجوا؟ أنا عرفتن. احكي شو بتعرفي؟ تذكرت يورمالاي بيعرفهم، في 2 بيجوا لعنده دائما بيزوروه. قولي مين هن؟ تبع الفندق. الام وبنتها كانوا هون مو مره واحده، اكثر من مره. هنن اجوا لعند يورمالاي من فتره، ومره فوت هي البنت على جنينه ماريسا لحتى يعرفها عليها، وكانت ماريسا وقتها ناشره الغسيل، وانا شفت البنت وقتها مسكت المخده على اساس عم تشوف التطريزه، ابصر شو حطت لها. يا جماعه لازم ندور بالمخده. وانا كل الوقت عم اقول شو سبب وجع راس المسكينه. تعالوا وراي على البيت. صدقوني مثل ما عم بقلكم بالمخده. فوتوا بسرعه خلونا نشوف. عن جد انتو كتير اذكياء. استني اعطيني من ايدك. بعدي روحي. شوفي شو بكي. يلا نشوف. طولوا بالكم، اهدوا شوي. خلينا اكيد في شيء. يلا بعدي هيك بعدي هيك ورجيني. خلينا نشوف. هون قولي شو هاد؟ شوفوا شو لقيت. مو معقول. ريشه. شفتوا يا صبايا؟ انا قلت لكم انه في شيء مو مزبوط. هاي ريشه بس مو ريشه دجاج. بشو محشيه مخدتك؟ ريش بط ونعام. هلا عرفنا. مبينه. شفتوا؟ العمى شو شريره. هاي الريشه مأخوذه من دجاجه سودا. هاي ريشه مسحوره. يا رب تحمينا من كل شر. يا رب تحمينا من كل شر.